ما شاء الله ما شاء الله، بتعملي ايه يا مرت العمدة؟ تالي جابك هنا؟ جيت بلاش اجي ولا ايه؟ جيت علشان اشوف مرت العمدة اللي هي على ذمته نزلت مصر تتصرمح شمال ويمين مع مين؟ ايه تتصرمح دي؟ انت اتجننت ولا ايه؟ انا اتجننت؟ اوعى ايه اللي انت بتعمله؟ ايه اللي انت بتعمله؟ ما يصحش كده، اهدى شويه. في ايه؟ ومين بسلامتك بقى علشان يعني نتعرف على بعض؟ ممكن بالراحه يا عمده عشان نعرف نتكلم شويه؟ كيف يعني؟ كيف بالراحه واهدى؟ اخدم هبط يعني؟ اقعد على الكنبه دي مستنيكوا بعد ما تروحوا تتصرمحوا لوش الفجر وترجعوا غلطانه لي؟ ايه اللي بتقوله ده؟ انت مالكش حق اصلا ان انت تيجي هنا ولا ليك حكم عليا. لما تبقى بقى تعمل اللي احنا اتفقنا عليه وتثبت لي كده انك راجل بصحيح، وقتها نبقى نتكلم يا عمده. بطل العن والرن بتاعك ده والكلام الماسخ، كل شويه كلام كلام. انت وامك انت جاي هنا ليه؟ عايز ايه دلوقتي؟ انا مش عايز، انا حعمل اللي انا عايز اعمله دلوقتي. هو انت قلت لك سيبها؟ يا لهوي افهم اللي بقول لك عليه كويس يا ابن الناس. لو مديت يدك تاني هخرم لك دماغك دي اكليها مصمه اتصفي فيها طماطم. فاهم ولا مش فاهم؟ انت خلاص انت اتجننت. انا ما اتجننت. انا اتجننت لما فوتك تسيب البيت في البلد. انا العمده، العمده اللي بحكم الناس كلها، مش قادر احكم بنت كريمه. تعالي.